عافاكم. بسم الله الاخوان المشاهدين، كما كتشوفوا دابا غنشوفوا الانواع تاع الزليج المتوسط 220 60 على 220 و 60 على 60، ونشوفوا تا بالنسبة للاثمنه ديالهم والجودة ديالهم. تابعوا معنا الفيديو معايا. كتشوفوا هاد الاخوان هاد الابيض داير 140 درهم، هذا تا هو داير 140. هاد الزليج الكحل داير 195 ديال الهند، وكاين ديال المغرب. المهم هاد التشكيلات راهم زوينين، بالاخص هاد الكحل المرخم 195 درهم. هذا نوع مزيان. هاد الابيض تا هو هذا داير 130 درهم. هذا باركي كيبدا ب 95 درهم، 120، 110. هذا تا هو 140 درهم. هذا كبير، هذا داير 270 درهم. هذا 60 على 60، هذا تقريبا هذا الثمن ديالو مختلف بعضياتو بزاف، كيبدا من 140 درهم، 135 حتى 170.